Bonsoir mesdames et messieurs. الخلقة كاع راهي activation، navigation، intervention، كاع ولاو يبيعوا l'alimentation. السلام عليكم. سلام ورحمة الله وبركاته. Ça va؟ Ça va bien. واش تحكي ما قول لي. والله الحمد لله يا ودي، والله العظيم غير راهي يبيع l'essentiel، والله ما نسمح لك، كاش ما تسحق قول لي. قلت له اسمع، انت تهدر باه تهدر ولا تهدر باه توصل؟ كي بصح راك تهدر معايا هكا، ça veut dire que انا كذاب. لحقنا ال point، انت ماشي كذاب، انت normalement راك مع الحباب وراسك شاب على ديال التحلاب، تما انت راك حاب تفتح لي باب، عباك شي يخصني. ايا مالي، supposons نقول لك يقول normal خصني غير 100,000. كان قلت لي غير قبيله. Oh dommage. حميدات، انت لو كان نقولها لك دوك ونزيد نقولها لك غدوه، ولو كان قلتها لك قبيله، انت من بكري معروف بالحيله، انت داير كي الزليف تاع وسيلة اللي راهي في المسيله، déjà عندك عقلية تاع ميله، تهدر وتميل وتشوف روحك باللي غير انت style، parce que علاه؟ عندك موبيل، عندك طوموبيل، تلبس سروال طويل، ديما style، تخرج في الليل، وانا لا لا، شغل voyou بالك نطبع les piles، ناكل صوالح. تما انت ت proposer ومن بعد كي يقولوا لك باش تقبضهم من اليد المريضه، tellement عندك هنا عقلية غليظه. انت مازال ما تحلبتش لعمرك باللي حنا ملي زدنا شبعانين في ريسانا، بصح انت هذه ما تشوفهاش parce que انت مقراش. ت proposer و même temps تزيد تخرج زليفك تبدا تروزي. انت normalement راك explosé، دوزي يا مدام قلوزي. انت نقولوا لك عطينا، حنا سيناك ومن بعد découvri ناك باللي براك، malgré قريت في la fac و ça fait longtemps جبت الباك، انت شغل كيف راك تشوف فيها؟ ايه بلي c'est bon، الناس دوكا راهي تسحقني. يا ودي انت ما كاش كاع تاكم نمير مقنع راه مقنبع في بومدفع، عاونا بسكات حميدات، déjà انك موقف. لماذا؟ لانك خرشف مزلف من الشلف، والله ما عندك الصرف، رجل متخلف غير مثقف، فيك الازعاج، فيك les coups francs، فيك الشعر تاع الجمل، فيك beaucoup de choses، فيك ميسيو قلوز تولوز. لا لا، مش تاعك تولوز، non. انت تروح من الفجانه يبلوا عليك في الخزانه، يديروا عليك grand رمانه، انت زلي راه en panne. لذلك نقول لك يا شعر تاع بويكا، دير bâche في راسك واكتب en panne pendant de 40 ans، ومن بعد 20 ans rodage، ومن بعد 10 عن طريق التقشر، ومن بعد 5 نحيت ريكو تبنا في ماتيكو، انا وزهير كوكو، خليفة يلعب اتاكو، واللي راه مورايا راه يشوف فيكو، مالا انتيكو دوتيكو مانيفيكو، بلا ما ن déranger كو. على داير هكا؟ لماذا؟ ادخل directement سمبولي جلولي، تجي تنوض لنا الشعر تاع les mollets، تغلق علينا بكل غولي وتقلع في طرولي. تما انت ت proposer للناس باه تبينهم بلي انا la haute classe من بالعباس، خطره كليو، خطره مرسيدس. اسمع، راهي فما والله ما يفما ميسيو قرمه. انت بلا ما تكيف، بلا ما تشرب، بلا ما دير الشمه، تبقى انت انت. عباكش ما انت تبقى انت انت، انت شغل زليفك مقودي، يتسمى لذلك لازم ترودي. واش بيك حبيبنا لهاد الدرجة؟ à ce point très cavé cavé من الشعر تاع بلدية نوفي. انت ماكش محلب بعمرك باللي ماكش محلب، وهذه هي الوعرة وهذا هو ال problème. لذلك نقول لك عاونا بالسلام. Premièrement hippopotame، deuxièmement في بلاصة ال programme عندك problème، troisièmement تالي زعما تزوج باحلام وتجيب لها زوج توام وتجي تقول علينا بيام، انت تخلص عليك بالشطب. انت من جردك تاع العرب اللي حاكمهم الجرب، لازم انايا قبل ما تعييني نهرب. اسمع، c'est pas la peine تزيد تجيني ت provoquer ني ولا déranger ني، même نكون à poil sergent طاكيني، غير خليني. لماذا؟ Parce que زليفك مفريني، انا عندي اللي تبغيني. انت واش حبيت دير صوالح بزوج دورو؟ الناس عندها les milliards و normal يضحكوا في الليل في النهار، on garde toujours l'espoir. انت درت الوعره ودرت الوعره مع دوك الناس النوايا، ومن بعد زعما شغل جيتنا ب style تاع رايه، des fois classique، des fois عبايه، وتبقى toujours الحكاية راك طايح خشين. انت جلول حبيت تعيش جاك، انت ماكش حاب تعيش قدك، تخرط وما تعرفش même pas تخرط. تربح انك رائع، بصح قلبي حنين. صح عيدكم ودير bisou الكبش تاعكم بزاف بزاف. Mais كاينه حاجه، هذا الكبش اللي جبتوه من البرج بتجيبو خنتش راه معمر عمش، وكي دخلتوه الكوري دالكم النش، ما قبل ما تذبحوا غير بدا ترش. انك مدهش، انتوما complet عايشين غير ب l'estomac، غير ارى ناكل kangourou crocodile. بسم الله الرحمن الرحيم. قلع.